بعد 16 عاما من تسيد هذه المرأة ألمانيا وكل أوروبا، ذات 67 عاما، ماما ميركل كما يسميها الألمان وكل لاجئ أو وافد إلى رابع أكبر اقتصاد بالعالم، ظلت على مدى أكثر من عقد ونصف السيدة الحديدية ورمز الاستقرار بأوروبا. لكن خلال أيام أو أسابيع مستشار جديد سيستلم سدة الحكم في ألمانيا خلفا لأنجيلا ميركل، بعد أن يقول الألمان كلمتهم في الانتخابات البرلمانية التي بدا منذ البداية تقارب حظوظ بعض المتسابقين فيه، حيث حقق الحزب الاشتراكي الديمقراطي يسار الوسط باستطلاعات الرأي تقدما ضئيلا على حزب ميركل الاتحاد الديمقراطي المسيحي يمين الوسط، ما يعني أن وقتا ليس بقليل سيقضيه الألمان والعالم قبل معرفة المنتصر، في وقت يبدو أن الأقرب لخلافة ميركل هذا الرجل، زعيم الحزب الاشتراكي الديمقراطي أولاف شولتز، الذي شغل منصب وزير المالية في حكومة أنجيلا ميركل لسنوات، ليبدو فوزه وشيكا رغم تفنن الألمان بإعطائه أوصافا قد لا تسر الرجل كثيرا، فهو بحسبهم أكثر رجل ممل في العالم، كما أنه من وجهة نظرهم روبوت يحفظ ما يجب قوله عن ظهر قلب ويخوض الانتخابات من دون أي شعار جذاب، ولا هم له إلا التشبه بميركل لعله ينال من قوتها نصيب. إذا كان كثيرون يلقبون ميركل بماما، فلا لقب أفضل من بابا لشولتز، الذي ما زال غير مرتاحا من الأرق الذي يسببه له كل من آرمن لاشيت الحليف القديم لميركل وزعيم حزب الاتحاد الديمقراطي المسيحي، وأنالينا بيربوك رئيسة حزب الخضر. أخطاء قوم فوائد. على الرغم من التشكيك المستمر في التزامه تجاه اليسار، حظي شولتز بفرصة أن يصبح الرجل الأشهر بألمانيا بعد ميركل، فسطوع نجمه لم يكن حتى لأكثر المتفائلين به توقعه، إذ أن حزب أولاف شولتز المسمى بالحزب الاشتراكي الديمقراطي كان قبل بضعة أشهر فقط في ذيل المحافظين وليس خلف الاتحاد الديمقراطي المسيحي فحسب، بل والخضر أيضا. لكن الطاولة السياسية لم تتطلب من شولتز إلا بضعة أشهر لقلبها، حتى بات جالب الحظ للحزب الذي رافقته اللعنات منذ عام 2000 وجعلته طيلة عقود في أواخر نتائج استطلاعات الرأي. وفي وقت يرى مراقبون أن انقلاب حال وزير المالية الحالي شولتز وحزبه ليست أكثر من حسن حظ بحت وقدر إلهي أراد الحكم للرجل، إلا أن آخرين يؤكدون أن كل ما فعله شولتز استغلال الأخطاء الفادحة التي ارتكبها خصومه السياسيون، خاصة مرشح الحزب الديمقراطي المسيحي آرمن لاشيت، عندما ظهر خلال الفيضانات الكارثية التي شهدتها ألمانيا في يوليو 2021، وكان باديا عليه المرح وربما السعادة، ما أثار موجة انتقادات ضده. أما بالنسبة لرئيسة الخضر أنالينا بيربوك، فبكل بساطة تورطت مع الألمان عندما قدمت سيرة ذاتية مفبركة، كما تم اتهامها بسرقة أدبية في تأليف كتابها الأخير. وبالنسبة للألمان، من يسرق جملة بكتاب يسرق بلدا بأهله. كل هذا جعل شولتز الذي لا يملك أي كاريزما، ومن تتفق كل وسائل إعلام أوروبا على وصفه بشولتز مات، وهي اختصار بين اسمه وكلمة آلي لتحدثه كروبوت، إضافة إلى وصف أكثر سياسي ممل في العالم. بات اليوم نجما ساطعا والأكثر حظا في الانتخابات الألمانية، رغم أن حتى حزبه الاشتراكي الديمقراطي قد اختاره على مضض، لأنه يميني جدا رغم تمثيله حزب الاشتراكيين، ويصفه أبناء الحزب وقياداته بأنه ديمقراطي زائف. وفي بعض الأحيان يصل بهم الأمر للقول أن شولتز الخائن الاجتماعي ولا يجب تسليمه مفاتيح الحزب. المستقبل بأي لون إلا الوردي. التناقضات بين كاريزما وحضور شولتز وحظوظه اليوم لا تنفي قصة صعود سياسي بذل فيها الرجل الكثير، منذ درس القانون في هامبورغ قبل أن يفوز في عام 2011 بمنصب عمدة هامبورغ، حيث اعتنى بالسياسة المحلية حتى استدعته أنجيلا ميركل ليصبح وزيرا للمالية ونائبا للمستشار في عام 2018. يشق دربه اليوم بالانتخابات البرلمانية متكئا على خبرته السياسية القوية وسجله المهني والشخصي الذي لا تشوبه شائبة، إذ استطاع أولاف شولتز تسجيل نقاط لصالحه في مجموعة 20
عبر مقترحاته المتعلقة بإصلاح النظام الضريبي على الشركات المتعددة الجنسيات. وفي ألمانيا تمكن شولتز من حصاد ثناء شعبي واسع من خلال إدارته الموفقة للأزمة الاقتصادية الناجمة عن وباء فيروس كورونا، كما أطلق وعداً برفع الحد الأدنى وتعويض ضحايا الفيضانات ببذخ، حتى رأت فيه وسائل الإعلام الألمانية الرصينة الأكثر صدقاً وانفتاحاً بين المرشحين، خاصة بعد مقولته الشهيرة للمواطن الألماني: لا تصدق أولئك الذين يقولون ستعود الأمور إلى سابق عهدها، إنهم مخطئون. كما لا تصدق أولئك الذين يعتقدون أنهم يستطيعون ابتكار عالم وردي جديد، لأنهم هم أيضا مخطئون. وأنت، هل برأيك سيسد أكثر رجال العالم مللا مكان ميركل المرأة الحديدية في حكم ألمانيا؟